السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا لاباس. مرحبا بكم في قناتي. اليوم حبيت نوري لكم طريقه سهلة وبنينه تاع الدجاج محمر. اليوم حبيت نفارسيها، حبيت نديرها farcie بالروز و les abats. وإلا عندك الدجاج مرحي في الدار ولا اللحم كي مسلية، ما عندكش les abats ولا ما يحبوش مالين الدار les abats، ديري الدجاج مرحي ولا اللحم. دوك نوري المرحلة الاولى. اني شوفوا راني غليت الروز، درتو برد، هاو déjà بارد. واش ندير فيها؟ المقله راني درت فيها الزيت، هاو الزيت يبان، هاو الزيت. ندير فيها مارغرين باش يجي بنين la farce، باش تجي بنينه. هذه la farce باش تجينا بنينه. دوك واش ندير لها؟ الثوم، وحبيت نوريكم هاد الطريقة ما نغطيه ما والو. دوك نوريكم الطريقة كيفاش نطيبو، ماشي كيما ما نديرو في الكوشة ديرو papier aluminium، وكاين اللي يديرو papier film، ولا كل دقيقة حلي الكوشة وانت تسقي، ديري في تردي بالغراف وتسقي فيه باش يجيك طري. دوك نوريك الطريقة باش يجيك طري وبنين وما يجيكش يابس. كاين بزاف يديروا الدجاج محمر يابس. دوك نوريك، انا قطعتهم كاع بالمقص les abats. ها واش فيه الدجاج محمر؟ la farce تاعو ولا la sauce تاعو واش يحب؟ فلفل كحل والملح، فلفل كحل والملح، c'est tout. هذا واش فيه الدجاج محمر. هذه la farce نطيبها بالثوم. دوك هادو كي نقليهم مليح فوق النار، ندير لهم شوية ماء قسم ما يطيب وراح ينشفوا شوية، نرمي فيهم الروز. دوك بالعقل بالعقل نوري. ها قلت لكم يحب فلفل كحل والملح. طش الملح، الروز غليته déjà بالملح، ما نديرش بزاف. هادي نروح بالعقل فوق النار نقليها، كي تقلى مليح ندير لها شوية ماء باش يطيب لي الكانزا. طاش الكبده على بالكم ما فيهاش الروح، الكانزا باش طيب لي، ومن بعد ندير لها شوية ماء ومن بعد ندير الروز. دوك بالعقل نوري لكم، تبعوني. ها دوكا كي تقلاو شوية ندير لهم شوية ماء باش يطيبوا هكذا برك. ها كي قعدت شوية هكذا هاد la sauce غير شوية، دوكا نرمي الروز. على بالكم الروز يخي يحب الفرشيطه برك، ما يحبش المغرف. هو راهو الروز نص طيابه، دوك كي نزيد نديرو لداخل الدجاجة يزيد يكمل يطيب، فهمتوني؟ هاي باينة. دوك نولي لكم. هاني وليت لكم. هاي la farce تاعنا هاي طابت باش نحشي بها الدجاجة. ونوريكم قبل. شوفوا البصل هنا راني قطعته خشين خشين، على قطعته خشين باش دوك انا كي نطيبو فوق النار والدجاجه هو يدبل صافي يولي رقيق، ومن بعد تخافي ينشف لك، يتحرق لك، فهمتي؟ كي يكون خشين يشد، فهمتوا كيفاه؟ درت الطوم الاخر البصل طوماطيش، دوكا نقطع هكذا توم عشوائي، نخلي غير سنينات برك باش نديرهم في الدجاجة. دوك تشوفوا كيفاش نديرها. هادو هكذا ضروري فيه الثوم، بصح الدجاج محمر الفلفل الكحل والملح. وهاد الطريقة صدقوني غير يطيب لكم زبدة، ومن بعد حمريه في الكوشة. دوك نوريكم بالتدريج. ها هادو درناهم هنا. دوكا واش نديرو؟ نجيب شوية زيت، ماشي بزاف، خاطرش راح ندير المارغرين. هذا ما كان. وهذه هكذا كي نكونوا رايحين نحمروه نوريكم كيفاش ندير له. فلفل كحل، هكذا. الدجاجة ما ندير فيها والو، تعرفوا ما ندير فيها والو، طاش كلش راهو هنا، فهمتوا؟ هي طيب la sauce. والدجاج كي ديروا ما تقعدوش تقلبوا وتعاودوا. كيما نحط الدجاجة كي نشوفها طابت من تحت نقلبها خطره وما نزيدش، ومن بعد نديرها تحمر ثاني. الا كل دقيقة نتوما تقلبوا فيها على بالكم تطيح لكم، طيح كي طيب طيح، باش تقعد شاده في روحها. ما تقعدوش تقلبوا فيها، تبان بالموس، تبان كي ديري الموس فيها تبان الا طابت ولا لا. شوفوا الكمية تاع الملح راح نديرها، طاش في الدجاج مش راح ندير الملح. هذه كملناها، هذه صاي. دوك نحيها منها باش نوريكم الدجاجة. ها زوج وريقات رند صغار، ما تكثروش باش ما تجيش فيه ديك la farce تجي فيها ريحه الرند. شوفوا نديرهم لداخل هكذا. شوفوا ندير شوية ملح الدجاجة دخلاني، طاش راح ندير فيه la farce، و la farce فيها شوية ملحة. دوك نبدا نعمر فيها، دوك بالعقل. نعمرها حتى وين تحبس. و la farce اللي قاعدة تكونوها normal طايبه. ماشي ال cure-dent تاع شوا، باش ال cure-dent ما يتكسر، بصح تاع شوا يشد هكذا. ودوك واش ندير؟ اني نسيت هكذا نثقبوها باش يدخل الطياب en même temps. دير لها واحد السنينه تاع الثوم. هذا ما كان الظهر، ما كان تثقبوها، الظهر ما فيش اللحمة يطيب تمتم. الصدر اللي مع les cuisses اللي يجوا شوية خشان كيما هذه راهي مليحة. وهكذا برك غير شوية، ماشي كاع الدجاجة نديرولها هكذا برك، جهات برك كيما هنا. دوك نديرها هنا هكذا هكذا، ندير لها الماء هكذا. راح نديرها فوق الغاز، فوق la cuisinière، الطيب كيما الجواز، فهمتوا؟ الطيب كي طيب من تحت نقلبها، ومن بعد كي يطيب الصدر وهي تكون طابت كامل يبقى لها غير التحمار تاع الكوشة. ومن بعد نوريكم المرحلة الاخيرة كيفاش نحمرها في الكوشة. ها باش نحمرها في الكوشة. شوفوا هذا عكري شوية طوماطيش ومارغرين باش تجيكم الدجاجة شابه حمراء داخل الكوشة. هادو نخلطهم هكذا، شوف هكذا. ندير هذه قبل، هذه الجهة تاع الظهر كي تحمر لي هذه نعاود نقلبها على الصدر ونزيد نديرها كي مثليه تجي شابه حمراء. هاي الدجاجة تاعنا كيفاش طابت، هاي كيفاش جات حميمره. شوفوا باش نقول لكم la sauce هذه تاع الدجاج في حياتكم لا ترموها، انا jamais رميتها. عندك جلبانه طيبيها بيها، حبيتي ديري les boulettes ترميهم فيهم، حبيتي زيتون ديريه حمر ولا ابيض، الا حمر رميلو طوماطيش تاع البايط، ولا ابيض خليه بيض. عندك شوية عدس حبيتي طيبيها ارمي فيها. وشنو ما ديروش الملح حتى ترموها وتذوقوا باش ترموا الملح. على بالكم la sauce هذه مالحة، مقارون اي حاجة ما ترموش هاد la sauce، اي حاجة تجيبيها تجيب لينا بنه فيها. وان شاء الله كما يقولك تكون عجبتكم الطريقة، سريعة جدا، surtout اللي عندها ضياف جايين على غيله، ويطيب بالخف ويطيب مليح وتجي بنينه. هذا واش نقول لكم، ان شاء الله ربي يشافينا، اللي مات ربي يرحمه واللي حي ربي يرزقه، والسلام عليكم.